السلام عليكم. هذا الفيديو هذا موجه للناس اللي باغيين يديروا ديفلوبمون انفورماتيك من بعد البكالوريا. طبعا ديفلوبمون انفورماتيك شنو هو؟ بزاف د المعلومات راه كاين في لاشين بروف شوقي وكاين في الكونت انستغرام سورتو ديال بروف شوقي. راه كنخلي بزاف ديال لي ستوريز اللي مهمين راه كنخليهم داكور. دونك رجعوا اليوم عافاكم لان كيجيونا اسئله وكيكون ديجا هضرت عليهم. دونك دير مجهود. الناس اللي ما خداوش الباك كاع عافاكم هادو كنصحهم باش يعاودوا باك اللي بغا. راه عام عامين الا عاودتي راه كيتام مشكل. من بعد يبان لك هادشي عادي، عندك اصحاب لك كتضيع شي وقت، ما كتضيع حتى وقت. الناس كاين جوج فئات عاوتاني. الناس اللي جابوا الباك، كاين الناس اللي جابوا نوط مزيانه ودخلوا لزيكول مزيان الله يوفقهم وخصنا نفرحوا ليهم حتى حنايا وخص يعجبنا الحال لان حتى حنا باغيين نوصلوا لواحد المستوى. دونك خصنا نفرحوا لذاك المستوى باش يعطيه لنا الله. كاين الناس اللي ما توفقوش لجوج اسباب، اللي ما جابوش شي نقطه مزيانه جوج اسباب. اما ما داروش مجهود وهذا هو في الغالب، او لكن واحد الفئه قليله منهم اللي داروا مجهود لسبب او لاخر ما جابوش نقطه مزيانه. وهادشي كنعرفوا كاين. بجوج بكم كنقول لكم راه مازال يلاه بادين حنايا. الافاق كاينه، سواء جبتي نقطه ولا ما جبتيش نقطه راه ديما الامل والافاق ديما الحمد لله مازال مفتوحين. شنو كاين انه مجموعه ديال الطرقان اللي ديجا خداوهم الناس قبل. دابا كنهضر لكم على التجربه، انا البكالوريا ديالها قديمه، يعني كنهضر لكم على التجربه ديال سنين، شايف ناس بزاف ديجا تجارب ديال الناس قدام جابوا نقطه ماشي كبيره في الباك لكن من بعد بداو كيريكوبيرو. هنا اول حاجه خصنا نديرو هو نديرو وقفه مع راسنا. علاش ما جبناش نقطه مزيانه؟ واش كنا كنضيعوا الوقت؟ واش كنا قصارين؟ واش كانوا فري فاير؟ كنا مصاحبين؟ واش كنا ناس كيديروا مجهود وحنا كنقولوا لا خاصني نعس لا خاصني ندير؟ لا، هنا وقف مع راسك دابا ومن الاحسن تكتب داكشي باش يبان لك مزيان، ماشي غير تخمينات وصافي. داكور. كاين اللي ما كانش جاب نقطه مزيانه وكنعرفهم منهم صحابي، دخلوا لافاك، دخلوا للجامعه، قراو عامين ودمروا فيها، قراو مزيان. هذا هو المشروع اللي عندك انت. شنو عندك ما يدار؟ هذا هو المشروع. قرا مزيان، خليك من الخوال الخاوي، خليك تضيع الوقت، خليك مضيع ديال الفلوس ديال والديك، خليك انا مشيتي اللي قدرت نمشي مدينه واحده اخرى لقيتي الحريه ولا خليك من هادشي لان هادشي فايت غيفوت وغيدوز. خليك في المعقول، داكشي اللي غيبقى لك حياتك كامله ان شاء الله، اللي هو داك المجهود اللي غتستافد منه. كاين اللي دار دوك، خدم مزيان، دوز دي زيكول دانجينيور ودخل لي زيكول دانجينيور ولا حتى هو انجينيور، الحق بصحابو اللي كانوا جابوا احسن منه في الباك. هذه مساله. دونك كاينه هذه القضيه هذه، ولكن كلشي هادشي اللي غنقول راه كيحتاج خدمه. كلشي هاد لي سوليسيون غنقول. كاين ليستيا، انا كنعتبرها هي الاولى في هادو الثلاثه اللي غنقول، بي تي اس ولو اس تي، وسورتو ليستيا حتى الاخرين طبعا. علاش؟ البروغرام كنعرفو مزيان، تخيفيش غني بزاف وزوين بزاف. وهذيك الاشاعه اللي كيطلقوا الناس، راه انا ولد ليكول دانجينيور وكنقري وكنعرف شنو داير. الهضره اللي كيقولوا الناس راه ليستيا وبي تي اس راه ماشي شي حاجه، شي بروغرام، راه هذيك كذبه كبيره. راه عنده بروغرام بحال لي زيكول دانجينيور، نقدر نقول لك حسن، غير هو لي زيكول دانجينيور الناس ديالها كيعرفوا كيفاش يجيروا راسهم، كيعرفوا كيفاش يخدموا. طبعا حتى انت تقدر تعرف كيفاش تخدم، يعني كنقول لك يعني دوفيس، ولكن حتى انت تقدر دير مجهود وتعرف كيفاش تخدم وكيفاش تستافد من داك البروغرام. الاستاذ تقول استاذ ما جانيش مزيان، حتى لي زيكول دانجينيور هذا هو الغالب في لي فاك ولا زيكول دانجينيور، بالعكس راه هو الغالب. الاستاذ راه ما كيتسوقش الا ما رحم الله، باش نكونوا واقعيين. تقول راه استاذ ولا دونك المشكل ما كاينش في البروغرام، ما كاينش في الاستاذ. وبالعكس في ليستيا مثلا كاين عدد ساعات كثيره ديال القرايه، دونك وعندك العدد ساعات كثيره عاوتاني ديال الفراغ اللي تقدر تخدم فيهم الراسك. وكاين ما يدار. وكاين واحد الهضره واحده اخرى عاوتاني، كلشي هادشي كذوب. وللاسف كيجيو ناس دي يوتيوبرز وهادو كيبقاو يبلابليو، هما ما عارفينش هادشي، عارفين وين من برا. انا راه كنقري، راه كنعرف هادشي من الداخل. كيقول لك بروغرام قديم، ما كيجيبوش داكشي اللي كاين دابا. هادشي هي كذبه باش بنادم ما يخدمش وبنادم يفشلوه. بروغرام جديد، وبروغرام فيه داكشي اللي كيتقرا دابا، داكشي اللي كيتقرا دابا وكيتخدم دابا وكيتطلب دابا. كاين هادشي موجود. اون بليس كيعلموك لا سبيسياليتي. كيفاش لا سبيسياليتي؟ انت هاد ستيلو هذا مثلا كتعرف تصايبو في المعمل ازرق، راه تقدر تصايبو خضر. هو علمك الزرق، ايوا انت تقدر تصايبو من بعد خضر وتقدر تصايبو احمر. علمك لا سبيسياليتي، وهذه هو اهم شيء. هذيك هي القضيه. علمني هذيك المثل الصيني، علمني كيف اصطاد السمك ولا تعطيني 1000 سمكه. راه هي هذه.
راه الا عطيتك 1000 سمكه راه كنتفلى عليك. لكن الناس اللي كيعلموك لا سبيسياليتي لي كلي المفاتيح هادوك هما الشداد، وهادوك هما اللي باغيين لك مصلحتك، وهذه كائنه موجوده. باغمي لي كيسيون اللي جاوني، واش الفرونسي ضروري انا ضعيف في الفرونسي؟ لا لا ماشي ضروري، ماشي ضروري. وي الفورماسيون كتكون فرونسي، ولكن خلينا نكونوا واقعيين وعمليين، ماشي ضروري. مزيان مزيان وي، لونجلي احسن وي احسن، لكن واش ضروري فرونسي باش تعلم انت ديفلوبمون انفورماتيك؟ نو. وراه شوف، راه جدودنا مشاو هاجروا لالماني اللي لغه صعيبه بزاف، من اصعب اللغات في العالم، وما كانوش قارين كاع، ومن الجبال ومن البوادي، وتعلموها في الاخر، تعلموا كيفاش يسلكوا راسهم. تعلمت انت كيفاش تسلك راسك. داكور. السؤال واحد اخر كيجيني، قبل كاين بعض لي زيكول بريفي حتى هما مزيانين، طبعا كيطلبوا واحد المقدار ديال المال، اللي عنده اللي ما عندوش كاين البدائل الاخرى، كيطلبوا من 3000 درهم الفوق في الشهر، بحال لي مسي بحال لي جيا، ويقدر يكون وحدين اخرين. دابا هادو اللي كنعرف انايا شخصيا، يقدر يكون وحدين اخرين كنعرفهم يعني عندهم فورماسيون سوليد. كاين اللي كيسولني على ديفلوبمون ويب وديفلوبمون انفورماتيك. شوف راه بحال انت دابا بالنسبه لك بحال انت قرات ديفلوبمون انفورماتيك، لكن كاين اللي كيقول بغيت نبدا هذا الصيف قبل، وهذه مساله مهمه بزاف. انا كنعقل في البكالوريا ديالي كنا سيونس مات، كانت عندنا البكالوريا ديك الساعه 3 سنين، السانكيام والسيزيام بكالوريا، وكنا يعني واحد المجموعه ديال الناس 3 5 ديال الناس كيتنافسوا على المركز الاول. وكنعقل باش فتهم انايا من بعد بزاف في العام الاخر ديالي هو البكالوريا، كنت قريت داك الصيف، من جيت صافي عطيت لهم واحد المسافه ديك الساعه صعيب باش يشدوني، بقيت هكاك غادي حتى الاخر العام وجبت الاول. يعني كنصحكم بهذه القضيه ديروها. ماشي مشكل هذا الفيديو غيطول واحد شويه، يقدر يوصل 10 دقائق لانه مهم وكاين الناس اللي محتاجينه، ونقدر ندير لايف ان شاء الله كما قلت لكم. هذه المساله اوتو فورماسيون تقرا في الصيف قبل، وتجي مستعد، تجي عندك شويه العضلات، وعاد ديك الساعه تبدا عاوتاني تريني مزيانه. عندك تمشي تقرا في الصيف وتجي صافي صحابك راه نشفوا رجليك وساليتي، لا عمر ديما التواضع في العلم، والتواضع حتى للاساتذه، الناس اللي ضاربين عليك ثمره وجايبين، واخا استاذ خايف في الكاركتير ديالو ماشي مشكل، انت دير راسك صيور وخدم مصلحتك نتايا. دونك دير اوتو فورماسيون مزيانه بزاف، لكن عندك لانه الجانب النفسي كيلعب دور كبير بزاف. بسم الله. كيفاش الجانب النفسي؟ راه تقدر تدخل في الجبل وتصطادم ويجيك هادشي صعيب، وهذه مساله كنحذر منها. الا غدير هذه القضيه ما ديرش اوتو فورماسيون، مشيت تقرا مع الاستاذ شويه بشويه، لان نتايا الجانب النفسي غيلعب لك واحد الدور كبير في الديفلوبمون انفورماتيك، وهذه مساله مهمه وانا كنلعب عليها بزاف ملي كندرس انا التلاميذ ديالي، والحمد لله يعني توفقت فيها. ان الا دخلت الديفلوبمون انفورماتيك في اليوتيوب في جوجل، تقدر تلقى بزاف ديال الناس ماشي اساتذه، ما عندهمش لا بيداغوجي، ماشي اي واحد يقدر يقري، واخا كومبيتون، واخا عارف، واخا مجهد في الدومين، ماشي ضروري يكون مجهد في التدريس بوحدو عالم وسبيسياليتي بوحدها، وقليل صراحه اللي كنجحوا فيها. هي كنقولوا حنا واحد المتوسط بعدا، اللي هو ان نتايا غتمشي بشويه، والحاجه اللي لقيتي ساهله، الحاجه اللي لقيتي شميتي فيها ريحه صعيبه، بعد منها بحال عمرك ما شتيها. مناش غتبدا؟ راه ما بقاش مناش غتبدا. انا صراحه كنت كنوجد واحد الكور، ولكن يعني للعموم، ولكن للاسف ما كملتوش، الوقت ما كاينش، ولكن نحاول ان شاء الله نكملو ونعطيها لكم. منين غتبدا من لي باز ديال البروغراماسيون. ديجا دخلوا لاشين عافاكم ديالي، راه هضرت على هذه القضيه هذه، وغتبدا من الالغوريثم، لكن شويه بشويه عندك تمشي تبقى دير ليا ديك البطوله، تبقى تضرب راسك مع الحيط. عندك راه هذيك ماشي بطوله، عمرك شتي شي بطل مشى كيضرب راسو مع الحيط؟ ما كايناش هذه. ما ديرش الا ضربت راسي مع الحيط راني مجهد، لا راك ما مجهدش، راك كتدمر راسك. اذا ما نمشيش لحاجه اللي صعيبه، نمشي لحاجه اللي بسيطه بزاف. نبدا بالالغوريثم شويه بشويه، نبدا بالمفاهيم البسيطه، ما معنى فاريابل، ما معنى كونديسيون، انا بوك، نبدا بمسائل بسيطه. اون فوا غنشم ريحه ديال شي حاجه صعيبه نرجع للور، خليك من حاجه صعيبه. واش هادشي كيحتاج المات؟ عاوتاني بعض الاسئله كيجيو في هذا السونس، هو عنده ماشي كيحتاج المات اللي قريتي، لا، ولكن غيزومون ماتيماتيك. ما معنى غيزومون ماتيماتيك؟ غيزومون لوجيك، منطق. بروغراماسيون كتحتاج المنطق، الا ما عندكش منطق ما تصلحلكش بروغراماسيون. الا درنا هادي غنزيدو هادي، وديما غنطلع شويه بشويه، وغنصحكم تبدا من الاول، تبقى مركز وكتعاود. الا ما فهمتيش عاود 3 المرات حتى تشد ان شاء الله داك الشيء ويكون خير. والله يجعل شي بركه. وتقريبا وصلنا ل 10 دقائق في الفيديو،
غنعاودو نديرو شي لايف الا كانوا عندكم اسئله باش نجاوبوا عليها. يلا بالتوفيق للجميع، تبارك الله عليكم.